بس مدري ليه مأكد إنك منك رايحة على المدرسة. قلبي عم بيقلي إنه اليوم ما رح يقطع على خير، وقلب الأم ما بيغلط. قلب الأم بيغلط كمان. وقت اللي اجت لعندك حنين وقالت لك حميني منه بده يقتلني، خبيت علينا أنا وجاد ونديم، قلتي لها ما تخافي بنتي، روحي ارجعي على بيتك ما رح يقتلك. قلب الأم بيغلط، ما هيك؟ طلعي حواليك بتعرفي. كنت خايفة عليك وعلى إخواتك منه. تقبريني تقبريني يا حنين، والله العظيم أنا ما كان بدي يصير فيك هيك. تقبريني يا أمي، وجهك الحزين رح يقتلني. ليكي ليكي كيف كنتي لما كنتي بالبيت، ليكي كيف صرتي حزينة وصامتة. سكوتك بيقتل. يمكن كان عندك زراء تحت المنديل بس أنا ما كنت شوفه. حتى لما كنت تيجي لعندي على البيت ما تقبلي تشيلي عن راسك، وأنا مثل الهبلة يا أمي ما كنت انتبه. سامحيني سامحيني سامحيني، والله ما كان بدي إياكي تنأذي أبداً أبداً.